سلام سلام اخواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير والصحة تاعكم تكون لاباس، وليداتكم عائلاتكم ان شاء الله يكونوا كامل بخير وعلى خير. كي راكم، كي راهم احوالكم؟ جيتكم فيديو جديد ومشروع جديد كيما عرفتوني. البنات مشروع تاع اليوم بزاف شباب وعلى مدار السنة تقدر تبدايه في المشتى ويستمر معاك طول مدار السنة، اللي هو مشروع ال anti-fuite اللي بالعربية اللي هو قماش مانع التسرب. البنات مشروع ال anti-fuite هي من واحد الحوانيت toujours هو داك القماش المحقور اللي ما ينباعش بزاف، بصح كون نجو نخمو خارج الصندوق فيه افكار مشاريع لا تعد ولا تحصى. جبتها لكم في la vidéo تاع اليوم، مشروع ناجح فيه. والبنات ماشي مشروع واحد في هاد la vidéo، بزاف مشاريع غير بقماش واحد هو قماش ال anti-fuite. ما تنساوش قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي j'aime، commentaire شباب كيفكم، وديروا لي abonner. ومرحبا بكل اخت حبيبه دخلت لقناتي ودارت abonner، مرحبا بك حبيبتي، شرفتيني ونورتيني. والاخوات اللي قدم عندي في القناة نتوما راكم ولين الدار. صاي البنات نبداو. قلت لكم اليوم نهضروا على قماش anti-fuite ولا هو قماش مانع التسرب. الاولى شو ولا هذا القماش البنات؟ هذا القماش يتكون من ثلاث طبقات. الاولى طبقه تاع الجلد اللي راهم يشوفوا في الحوانت راهم عارفينه déjà، تجي طبقه تاع جلد. الطبقة الزوجة تجي طبقه رقيقه كيما la ouate، هي اللي عندها الدور تمص العراق ولا الماء ولا اي حاجة تشمخها، اي حاجة توشي هذاك القماش هي اللي تمص هذيك العرق ولا الماء ولا هذاك ال liquide. والطبقة الثالثة فاني طبقه تاع جلد، هي من نجو نشوفوا الكتان كيفاش مع صحاب الحوانيت تشوفي طبقه تاع جلد والتحتانيه طبقه تاع جلد، وفي الوسط كاين كيما قلت لكم la ouate رقيقه صح. والبنات هذا القماش مليح بزاف للدراري، surtout لي يقلعوا لولادهم les couches حاشاكم، زعما يبغوا يتعلموا خير ما تضلي تغسليه في الحافة وما الطرحة والكوفيطه، وراكم عارفين راهي جاية المشتى وكاين بزاف فراش، سما تخيطي له كيما هذا ويولي يرقد عليه بلا ما تعلم حاشاكم، ما يوليش يدير les couches. ديري له هذا. البنات القماش anti-fuite فيه زوج انواع، هذه المعلومة اللي ما يعرفوهاش بزاف، وشحال من وحده بحثت لي في ال privé وقالت لي غلطت فيه. شوفوا كاين زوج انواع تاع القماش anti-fuite مانع التسرب. كاين الاول ما يجيش عريض البنات، يجي على 40 سنتيم، هذا ما تنجموش ديروا به les housses matelas تاع زوج بلايص، طيقو ديروا به هادو les trucs الصغار اللي غادي نوريهم لكم في la vidéo، بصح تاع زوج بلايص ما طيقوش ديروه، طيقو ديروه بالنوع الزوج اللي هو 240 سنتيم على 280 سنتيم. البنات حزو تغلطوا بين هادو زوج، 40 سنتيم نخدموا به الصوالح الصغار، وها 240 سنتيم على 280 نخدموا به الماطله الكبيرة ونقدروا نديروا بهم صوالح كبار. البنات دوك نجو لل prix تاعه اللي تبغي تشريه جملة، كيما مولف نقول لكم المشاريع تاع الخياطة ولا اي مشروع باش تكون عندكم فايده مليحة سيو تشرو بالجملة. بالجملة يدير 25,000 للمتر، وبال détail يدير 38,000 للمتر. quand même تربحوا هذيك 10,000 راهي في الفايدة. شرو جملة، اللي يبغي يشري جملة شري rouleau واحد، بصح قولها يخلط لك زعما يدير لك rouleau بصح شحال من موديل ولا شحال من لون. imaginez البنات rouleau واحد كون نقول لكم شحال يدير لكم من housse، يدير لكم 20 housse، بسم الله ما شاء الله. طيقي تحطيه عند الحوانيت يبيعوا. وفاني البنات اللي راهم يجهزوا يبغوا يديروا couvert matelas anti-fuite ويولي يفرشوا قدامهم دراوات باش اي حاجة تدفق على السرير ما نضليش انا راكم عارفين غبينه وخرج الماطله وكل شيء. ديري هذا anti-fuite. دروك نجو المشاريع اللي طيق ديري بهم. شوفوا البنات مشاريع كما راكم تشوفوا في la vidéo بزاف، طيقوا نديرو بهم طابليه تاع شغل، طابليه تاع الكوزينة، متر واحدة تخرج لكم ربعة تاع الطابليات، بصح بالنوع تاع 240 على 280 سنتيم، و rouleau واحد يخرج لكم imaginez شحال 200 طابليه، بسم الله ما شاء الله 200 طابليه. البنات ديروا page وروا للزبائن تاعكم، وراه جاي رمضان وعلى بالنا بلي كاع نبغوا نشرو طابليات وما نبغوش ديك الطابليه اللي تشمخ لنا قشنا الدخلاني، حطوها عند الحوانيت. تيقول البنات ديروا فيهم البساط mais تبغوا تبدلوا الدراري حاشاكم les couches كيما راكم تشوفوا، وتزيدوا تخدموا مع هكا pochette صغيرة اللي يديروا فيها lingettes، يديروا فيها les couches هكا كابا، الام تكون مخرجه ولدها ولا دير لها فيهم صوالحها، les pochettes تاع الماكياج، طاب trousse تاع الدراري تاع l'école، كيما هذه ال pochette تاع الطابلت ولا تاع ال PC. البنات هذوك les boîtes الكبار اللي نديرو فيهم قش تاع المشتا ولا تاع الصيف، هذوك اللي ندسوهم باش ما يتشماخش، كيما هذا البنات ديري فيهم صوالح تاع ال bébé. البنات وكاين الرياقات، شوفوا البنات الرياقات تاع les bébés تخدموهم غير ب les chutes. وزعما ويتمشى لكم غاية. غير ب les chutes اللي بقاو لكم، شريتو له تاع طابليه ولا تاع housse، هذوك les chutes اللي بقاو لكم خدموا بهم رياقات. البنات، رياقات مانيش عارفه كيفاش يقولوا لهم، حنا في الغرب نقول لهم رياقات. مهم كيما هادي الفوطو تاع رياقه هادي اللي بال cordon، اللي يحزموها الدراري يبغوا ياكلوا باش ما يوسخوش قشهم. تيقول تخدموها غير ب les chutes وتدوها للحانوت، يبيعها لكم 15 mille، هو يزيد يدي معكم الفايده. كيما على بالنا رياقه تنباع حتى 25,000، بيعها على 15,000 وهو يزيد. ونوعي، ديري la couleur تاع شاشره، couleur تاع شيرات، وانتوما درتو l'affaire. البنات، راكم رابحين فيه 100% هذا المشروع. كما قلت لكم، شرو بال rouleau احسن لانه تربحوا اكثر فيه. شوفوا البنات، فيه افكار بزاف بزاف. toujours البنات نقول لكم خمو خارج الصندوق، ما نديروش كيما يديروا الناس، نسيو نكريو حاجة جديده. كيما هادو البنات دايرين رياقه ودايرين هذيك اللي تبدلي عليها la couche تاع ال bébé ودايرينهم في l'emballage ويبيعوهم. هذا مكان البنات، هذا هو المشروع تاعنا. ايه البنات، نسيت حاجة قبل ما نختم معكم la vidéo. خواتاتي، بغيت نوجه واحد النقطة لمجموعة من البنات، ماشي حباباتي خواتاتي، راهم عارفيني انا كي دايره. البنات اللي يقولوا لي باللي هذا مشروع انت ما سيتيش و les photos ماشي تاوعك. شوفوا البنات، انا قبل ما حليت قناتي كنت معكم صريحه 100%. قلت لكم المشاريع اللي غادي يكونوا في قناتي هما مشاريع على بالي بهم ناجحه، كون ما باليش بهم ناجحة ما جيش ننصح بهم خواتاتي. مشاريعي اما انا درتها كما مشروع ال matelas، بزاف مشاريع، ولا مشروع داروه خواتاتي، كيما على بالكم خواتاتي خياطات، ولا اي مشروع شفتو وحده حدايا دارتو سقسيتها. وكون انا ما نعرفش المشروع من نجيب لكم المعلومات ونجيب لكم التفاصيل الصغيرة والكبيرة باش ننصح بهم خواتاتي. سما لا اي مشروع راه محطوط في قناتي على بالي باللي ناجح، نجيب لكم المعلومات عليه، نجيب لكم التفاصيل عليه، نجيب لكم شحال تبيعوه. so نتوما دو الجهة الايجابية من الفيديو كيما داروا بزاف خواتاتي. البنات، شوفوا، كل وحده دات مشروع من قناتي ودارته وتبعت لي في ال privé، عفوا، وتبعت لي التطبيق تاعها، نفرح بزاف. البنات، نوضوا، انا في وقت السرعه، وقت زعما مشروعك ينجح تمتم، الحمد لله يا ربي. كاين مواقع التواصل الاجتماعي، partagez، ما تفشليش البنات، ديري حاجة في حياتك، surtout les mamans ولادهم راهم يقراو، ما زعما ما تقعديش في الدار. وكيما على بالنا ماشي حتى خياطه، ماشي حتى تخرجي، تقدري تخرجي يومين في السيمانه، تشري سلعتك وراكي في دويرتك مقابله وليداتك، مقابله راجلك، وتخيطي عادي. وهنا نكونوا البنات وصلنا la fin تاع la vidéo. قويت عليكم الهضره، juste بغيت نوصل نقطة لمجموعة من البنات. وهنا نكون وصلنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوش ديروا لي j'aime شباب كيفكم، commentaire، اي تساؤل البنات كتبوا لي في les commentaires، واللي ماشي دايرة abonner دير abonner. الى اللقاء في فيديو جديد وفي مشاريع جديده، ونبغيكم تكونوا كامل ناجحات. مع السلامة البنات.